كيقولوا غدا العيد، الفجر العيد ما تيتصلاش حيت ما فيه السحور. تيمشي السيلفيات في الطريق هو غادي، السيلفيات في الطريق هو راجع، كيدخل كياكل، تيضرب شي بطنيه ديال الكسكسو عادة نهار العيد تيضربها حتى لهنا، ما تيفيق حتى كيقرب المغرب، كيفيق ما عارف راسو واش في العيد واش في رمضان واش ياك ما يوم القيامة، اش طاري، شكون نتوما، اش جابني انا معاكم هنايا، كنت في لاس فيغاس. مشى للظهر، مشى العصر، مشى المغرب، مشات الصلاة، مشات الفريضة. وفينا هي ديك 11 ركعة ولا 20 ركعة اللي كنتي كتصلي، 10 ورا العشاء و11 ورا قبل الصبح، فين مشى داكشي؟ داكشي ما كانش واقف على اسس صحيحه، ما كانش مبني على الفريضة. فدوزنا به الوقت ومن بعد تلاح مع اول زعزعة، حيت الا صفدت الشياطين في رمضان، بمعنى الشياطين دابا راه جالسة وكتكزز علينا، كتسنى يقولوا غدا العيد. ملي كيقولوا غدا العيد عرفتي كي كتخرج لك ولا؟ بمعنى الا ما كنتيش باني داك الصيام ديالك على اسس صلبه على الوجه الذي ينبغي، والله تطيح النهار الاول. شوفوا الظهر، شوفوا الظهر ديال نهار العيد والظهر ديال يومين 3 ايام قبل منه في رمضان، كيفاش كان المسجد داير. علاش طاحوا دوك الناس؟ لان الدخلة دخلناها عوجه. قال لي طاح باك، طاح في السوق، قال لي من الخيمة، من الخيمة خرج مايل، من الخيمة خرج مايل.